دستور يا سيد المدد بمناسبة ليلة البارحة جابوا صورة من مصر يعني عم بيدبروا رجل يكون رئيسا لهم ياهو في رأس في رجل للأمة كان قبل خروج هذول شياطين جبار عبد الناصر جبابرة كل بلدان كان رئيسهم سلطان من عهد النبي عليه الصلاة والسلام إلى انتهى 1945 بلشوا يشيلوا سلاطين ويجيب أرذل الناس الله هم أراذلنا بعد الرعي هذه صفتهم مذكور في القرآن الكريم هم أراذلنا الناس اللي ضرب بالسيف القهر بسبب اتخاذهم جبابرة رؤساء لهم ضربوا شو صار هذول مع أنهم هذول القوم بتعبير الحق جل وعلا هلك بدأوا أن يكونوا هم أراذلنا هلك اشتغل عقل فقالوا هؤلاء القوم أراذلنا فليكن عليهم غضب الله لكن بسبب خطائهم خطأ آبائهم اتخذوا أراذل الناس رؤساء لهم والآن دريوا أن هؤلاء القوم هم أراذلنا ناس بدأوا أن يقولوا للجبابرة هؤلاء أراذلنا هم أراذلنا بعد الرعي أياك لكم سلام كامس بابيت الحثاث طبقة السفلية هذا تمام عند أهل مصر آسف أن أقول هذا الكلمة لكن مستحق هم آلاف السنين كان عندهم ملوك والسلاطين هم مش كانوا أراذل الناس كان لهم أصل والنسل هؤلاء الجبابرة لا أصل لهم ولا نسل كلهم خبائث قاتلهم الله
أهل مصر هم يدعون أنهم مقر علوم إسلامية. كنت مرة نزل بمصر، ربما أنتم ما ولدتم هذيك الوقت مع أبو بكر. جاي من لازقية إلى بورسعيد نزلنا. الجبار الأول هذيك اللي مات وراه جمال عبد الناصر. جمال عبد الناصر خاسر حضرة هذيك زمان كان ناس كمان كانوا يعني على الأرض. قبل وصول مطلبنا اللي هو كان أصله ترك، مراته من لمسول، عالم جليل. قبل وصولنا واحد إنسان عزمونا، فضل أنتم غرباء، فضل هذا. دخلنا بيته، جاب من وراء ستاره خبز يابس، رش عليه ماء. بعدين جاب شو اسمه جبن أبيض، لكن هالجبن اسمه جبن بس ملح وهات مقدار صغير جبن. قالوا فضل، أكلنا ونمنا عنده. بعدين رحنا هذيك الرجل. أثناء مشينا في البلد كنا ننتظر يمكن ترين أنا بهذه الهيئة، أبو بكر كمان درويش معنا. واحد شاب أهل العلم، هو يمكن عمره 30 سنة أو أقل. من أين الشيخ؟ من الشام. أنتم عجب؟ لست عجب، لكن من بلاد العجب جاي. قال لي يا شيخ هنا في 150,000 أزهري. Yani ben de öfkem tam buldu yukarıya. İki karış. ايه لطيف. أنت تحكي هذا الكلام 150,000 أزهري. شوف هذا فساد ببلدكم. Geldiği vakıfta ben kim olursa söveceğim. Allahu Ekber. هكذا كان أهل العلم. هذا يمكن فيه 300,000، لكن مش فهمانين أي شيء من حقائق القرآن.
هلك شوف هلك صار استولى عليك عهد الأول جبار الأول جمال عبد الناصر. سعد الثاني هو جبار الثاني هلك تحكم عليهم ابنهم يمكن 50 سنة 30 آه. وطز 30 سنة آه. نعم. صبرهم لهنا وانفجر ناس قالوا ارحل يا شيطان ما بدنا هذا رجل شوي انتظر بلكي ناس ينزل غضب ولكن شاب أنهم مو قال أنا تركتكم أنا رايح هل رتبة أنا لابسه تركته أنا كمواطن عادي أنا رايح رجل هلك أهل مصر تحيروا شو عملنا نحن هذا رجل راح مين بده يرأسنا مين بده يكون شو عقل ما في ما عرفوا ما في فكرة لأنه هذا ديمقراطية وجبابرة عهد الجبابرة ما ترك عقل لهم أن يعقل ولا فكرة من شان يفكر هذا الناس هلك ناس بيقولوا شو بدنا نعمل هلك ما في رأس ما في رأس يمين النهر ياهو الله جل وعلا أمر أعطي كل ذي حق حقه من كان عندكم قبل هذا الجبابرة من كان يحكم وسور يمكن 100 سنة 150 سنة أو 200 سنة من كان يحكم فيكم هذا جماعة خديم أولا تابع لسلاطين العثمانيين الخليفة هم كان يحكمون هناك من أولاد قوام علي باشا جاي هو ما في فكر أن يفكر أنه هذا كلام حق أعطي كل ذي حق حقه لم بدوروه ليلة البارحة جابوا صورة أنتم بده بنشر هذه الصورة في مراكز مصر بين أهل مصر ثم شو بده بيكتب تحته لأنهم بدوروه شو بده يكون آية الكريمة يا غلام لقد إذ قال موسى لفتاه آتنا غداءنا لقد لقينا سفرنا هذا نصبا
بعدين قال أرأيت إذ أوينا إلى الصخرة فإني نسيت الحوت وما أنسانيه إلا الشيطان أن أذكره واتبع سبيله في البحر عجب واتخذ سبيله في البحر عجب قال ذلك ما كنا نبغي. حدث أنا بدور عليه بدي بكتب تحت هذه السورة آية الكريمة ذلك ما كنا نبغي. ذلك ما كنا نبغي. حدث sizin aradığınız budur. Ayet-ül kerime bu. Allah. Sah? Sah. ذلك ما كنا نبغي. ذلك ما كنا نبغي. Aradığınız budur. Arama başka. La tenzur. La terkud. تجد غيره ذلك ما كنا نبغي dediği gibi ay Seyyidina Musa bak bundan sonra yazacağız ذلك ما كنا نبغي صدق العظيم لا تنظر غيره هذا صاحب الحق أعطي كل ذي حق حقه هذا صاحب الحق اللي مهما أمكن حفظ العدل والإحسان بينكم وأنتم عجبكم الله سلط عليكم جبابرة هل أنتم تردتم جبابرة تنظروا من بدنا نجيب هذا ذلك ما كنا نبغي مرة bak heyresine ما شاء الله يشبه حلو الصالات var طبيعي أصيل في أصالة عين شبعان بطن شبعان سيد ابن السيد من جهة الأم أهل البيت كمان هذا هلا جائحة خبرية آمنا وصدقنا إذا ما تجيبوا إلى يوم القيامة أنتم بدكم تكونوا تحت أرجل الشياطين والجبابرة هذا اللي كان أنا بدي أعلن بالصعب ما لي جهاد ما شاء الله في غلط يا مشايخ استغفر الله آمنا وصدقنا إيه أحسن الكلام قلنا يعدلوه بدي يعيد حق كل ذي حق إذا نحن ما نعطيه ما نقدر الله بده يقدره بده يعطيله قوته وهيبته آمين. شوف هيئة الإسلام شوف هذول اللي بيلبسوا برانيتا حد إسلام هذول شياطين حفظهم الله أينما كان الله التوفيق فاتحة أن شباب مصر يطلبوا ويسألوا مليكهم أبر لكن من النشأة الجديدة بده يرجع هذوليك أصبحوا جهنم كتير أصحاب جهنم هذول الكبار اللي ركضوا وراء جبابرة وصاندوهم أيدوا الشياطين حتى الله ابتلاهم بهذا الأمر نعوذ بالله نعوذ بالله استغفر الله